عندي كاس من الروز بسمتي، 2 كيسان ديال الماء، صدر ديال الدجاج مقطع، عندي خيزوه صغيرة حتى هي مقطعه، عندي العطريه فيها خرقوم، سكنجبير، البزار، ملحة وثومه، عندي 2 بصيلات صغار، قزبور وشوية ديال الجلبانه. خليكم معايا ونوريكم كيفاش نصاوب ليها. في الكوكوت درت زويته تسخن، درت فيها هاد البصيلات جوج اللي قطعتهم مع الجلبانه والقزبور وخيزو والعطريه، خليتهم تطاحوا. زدت عليهم هذاك الروز وخليتهم تتشحروا شوية. تندير عليهم الماء ملي كيتشحروا، ملي كيغلاو كنقاص البوطه، خليها ناقصه هكا كيجي الروز مفرك وطايب وحبه حبه. بالصحة والراحة. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش لي اللايكات ديالكم، تعاليق خليهم ليا تحت. شكرا على المشاهدة، واللي ما مشاركش عندي في القناة يشترك عندي في القناة. فيديو جديد ان شاء الله.